اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أعطيت، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا، واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، نسألك عزا ونصرا للإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم عجل بنصرهم يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بعدوك وعدوهم، اللهم عليك بعدوك وعدوهم، اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا، ولا تغادر منهم أحدا، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وصفحا وغفرانا، يا خير الغافرين ويا أرحم الراحمين. اللهم رحمتك نرجو، اللهم رحمتك نرجو، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك، يا من قلت وقولك الحق المبين. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم، قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، إلهنا ما قنطنا من رحمتك، إلهنا ما يئسنا من عفوك،
أنت ملاذنا إذا انقطعت السبل وملجأنا إذا ضاقت الحيل وملجأنا إذا ضاقت الحيل ومفزعنا إذا انقطعت السبل يا من هو بمن رجاه كريم يا من هو بمن رجاه كريم يا من لا يرجى إلا فضله يا من لا يسأل إلا عفوه يا من وسعت رحمته كل شيء يا من سبقت رحمته غضبه يا راحم العباد يا مجيب الدعوات يا مقيل العثرات يا غافر الزلات يا غافر الزلات يا ماحي السيئات يا من لا منجى منه إلا إليه ولا مفر منه إلا إليه ارحم في هذه الدنيا غربتنا وارحم عند الموت كربتنا وارحم في القبر وحدتنا وارحم في اللحد وحشتنا وارحم ذل وقوفنا بين يديك وارحم ذل وقوفنا بين يديك ونرجوك رجاء الخائف الذليل نرجوك رجاء الخائف الذليل فلا تردنا خائبين ولا عن بابك مطرودين يا ذا الحبل الشديد يا ذا الحبل الشديد والأمر الرشيد نسألك الأمن يوم الوعيد نسألك الأمن يوم الوعيد نسألك الأمن يوم الوعيد والجنة يوم الخلود والجنة يوم الخلود يا رحيم يا ودود يا ذا العرش المجيد رحمتك نرجو رحمتك نرجو لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا بما فعله السفهاء منا يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى وخذ بناصيته للبر والتقوى اللهم قرب إليه البطانة الصالحة الناصحة التي تدله على الخير وتعينه عليه واصرف عنه بطانة السوء والشر والفساد إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.